ما شاء الله تبارك الله. هذا مشروع الفرنسي، لكن اليوم عندنا دوكسي مضاد حيوي، وعندنا فيتامين سي رافع للمناعة. الدوكسي شغال على الجهاز التنفسي. الوقت هذا مع البرد ومع الأمطار ومع هذا تكثر أمراض تنفسية، فهذا مضاد ممتاز. وهذا طبعا الاستعمال من 5 أيام إلى 3 أيام، حط سوا بودرة. طبعا المقاس هذا بيالة ونص. هذا واحد. ها كويس. ايه كبه.